وعدم احتضائه بالوصول والاقتراب، وإلا فمتى غاب حتى يستدل عليه بالأشياء الحاضرة، ومتى بعد حتى تكون الآثار القريبة هي التي توصل إليه، أو فقد حتى تكون الآثار الموجودة هي التي تدل عليه. وأنشد: عجبت لمن يبغي عليك شهادة وأنت الذي أشهدته كل مشهد. عجبت لمن يبغي عليك شهادة وأنت الذي أشهدته كل مشهد. قال في لطائف المنن: واعلم أن الأدلة إنما تنسب لمن يطلب الحق لا لمن يشهده، لأن الشاهد غني بوضوح الشهود عن أن يحتاج إلى دليل، فتكون المعرفة باعتبار توصيل الوسائل إليه كالتثبية ثم تعود إلى نهايتها ضرورية. وإذا كان من الكائنات ما هو غني بوضوحه عن إقامة دليل فالمكون أولى بغناه عن دليل منها. قال: ومن أعجب العجب أن تكون الكائنات موصلة إليه، فليس شعري هل لها وجود معه حتى توصل إليه، أو هل لها من الوضوح ما ليس له حتى تكون هي المظهرة؟ لا أبدا، كل شيء هالك إلا وجهه، ما في شيء، ما في شيء. ولذلك يوم القيامة يصيح لمن الملك اليوم، فيجاوب نفسه بنفسه يقول لله وحده القهار. لمن الملك اليوم؟ ما حد جاوب 3 مرات. لمن الملك اليوم؟ ما حد جاوب. فيقول بنفسه لله الواحد القهار. لا جبريل ولا إسرائيل ولا ملك الموت ولا غير أحد، ولا جبال ولا أرض ولا سماوات. والشيخ رب العالمين لمن الملك اليوم؟ ما حد جاوب. هل لها من الوضوح ما ليس له حتى تكون هي المظهرة له، وإن كانت الكائنات موصلة إليه فليس لها ذلك من حيث ذاتها، لكن هو الذي ولاها رتبة التوصيل فوصلت كما وصل إليه غير إلهيته. ولكن الحكيم هو واضع الأسباب، وهو لمن وقف عندها ولم تنفذ قدرته عين الحجاب لينفق ذو سعة من سعته. لينفق ذو سعة من سعته والذي قدر عليه الواصلون إليه ومن قدر عليه رزقه السائرون إليه. لينفق ذو سعة من سعته الواصلون إليه. الواصلون ينفقوا من أقوالهم ومن حكمتهم ومن معارفهم ومما أفاض الله عليهم، ينفقون على الناس. لينفق ذو سعة من سعته. هؤلاء العلماء عارفون بالله هم الذين ينفقون على الناس، وينفقون المال، ينفقون الأحوال، ينفقون الكمال، ينفقون الأسرار. هذا الإنفاق. ومن قدر عليه رزقه السائرون إليه. هذا السائر. ومن قدر عليه رزقه هذا السائر. السائر ما يتكلم عن الناس ولا يوعظهم من هذا. إذا عنده شيء يوعظ نفسه ما يوعظ غيره. السائر قدر عليه رزقه ما عنده شيء حتى يدير الناس، دوبه يعبي نفسه. إذا قدر يعبي نفسه يعني وعظه وإرشاده ومنفعته وحكمته وسره ومعارفه وإلهياته كلها على نفسه، ما لازم غيره. بعد ما كرر حتى هو يوعظ غيره، لا، غلطان الثاني إذا يوعظ غيره، خليه يتبع على نفسه أو يكملها. بل هذه إشارة مليحة إلى حال الفريقين، فالواصلون إلى الله تعالى لما خرجوا من سجن الأغيار إلى قضاء التوحيد وكمال الاستغفار اتسعت مسافة نظرهم، فأنفقوا من سعتهم وتصرفوا في عوالمهم كيف شاءوا، والسالكون إليه مقدور عليهم في أرزاق العلوم والفهوم، محبوسون في مضيق الخيالات والرسوم، ينفقون مما آتاهم الله من الرزق المعلوم المقدر المضيق. اهتدى الراحلون إليه بأنوار التوجه، والواصلون لهم أنوار المواجهة. اهتدى السالكون إليه بأنوار التوجه. السالك هو التوجه إلى الله، الواصل له المواجهة، له أنوار المواجهة. الواصل المتمكن بأنوار المواجهة، والسالك الصابر بأنوار التوجه، التوجه إلى الذي فقر السماوات والأرض.
وجهة، الوجهة كلها منصبة إلى الذي فطر السماوات والأرض، ما إلى وجهة أخرى، ما كل التفاتة، ملتفت لا يصل، السالك ما يلتفت أبدا، ماشي أمام واقف صحيح مثل الألف ما يمين، ماشي أمام وأن هذا صراطي مستقيما، إله طريق ماشي به ما ينحوج عنه، هذا سالك إنه أنواع التوجه وين يتوجه على محبوبه، ما عنده التفاتة علينا ولا فضل، ما عنده، ما يلتفت، ما عنده التفاتة، ما يجامل، ما يرضي أحد أبدا، السالك ما يرضي أحد، ما يمكن أن يجامل أحد أو يرضي أحد، يرضي واحد بس. والأولون من وصل معنى الأمر إلى الفناء اللي يريد المرجع. شنو اللي يريد المرجع؟ إلى أن وصل معنى حتى في الطعام شي يشتهي الشيخ الأكلة اللي يحبها صارت نفوسنا تحبها، إذا هو يريد إلى هالأكل وأنا نفسي متنين أتهم نفسي إن الآن ما عندي أنا محبة ولا عندي فناء، هو شاكل أكلته اللي يحبها شنو تصير هي مشتهاة، المحت شهواتي اللي متعود عليها أنا عند أمي وعند مرتي في بلادي، لا صارت شهواتي اللي أشتهيها اللي هو يشتهيها. شو يشتهي هو؟ حتى شهوة الطعام، هذا فناء اسمه فناء ينعكس يصير كل شيء موجود بالمرجع في المريد يفعله. والأولون من الأنوار وهؤلاء والآخرون الأنوار لهم. الأولون الأنوار والآخرون الأنوار لهم. الأنوار تشتهي، واحد يقول نشوف الملائكة والأولياء، وواحد تشتهي الملائكة والأولياء الزور كبير، بين هو يشتهي ولو بالرؤية اللي يشوف ملائكة أو يشوف أولياء، وبين أولياء تشتهي عليه تيجي تعشش عليه بخلوته وعزلته، هي تيجي عليه الأولياء والملائكة تشتهيه. ليش يشتهوا؟ لأن هذول شمامين يشمون الروح، يشمون الأنس، يشمون الصفاء والتجريد اللي عند المريد، يجون يتكلمون عليه. هذا فانتوا هالساعة تشمون ريحة الطيب، ريحة العطر وريحة الشم. الملائكة والأولياء يشمون الأسرار والألطاف، ولذلك كان سيدنا الشيخ الله يرضى عنه لما نمشي معه احنا يصفن ويقف. احنا كنا بالرمادي ومعزومين عند جبيل الفياض، قال لي ما فيك تطلعني عن هالبلد؟ قلت له أمرك، بس صاحب البيت ذابح لك كذا ذبيحة، إذا تتلطف وتتكرم ناكل من طعام شوي ونطلع، يعني تلطفت فيه إنه هذه نفسي على حد جبيل الفياض أبو هدود الفياض، ذابح له كم ذبيحة، والعشاء يقول لي بيك تطلعني من هالبلد؟ السخط قاعد ينزل من السماء على هالبلد علمت هنا. أتاري ذيك الساعة احتفال مع البنات ضمن الصفية، ومسوين احتفال البنات الرمادي والصخط قاعد ينزل على البلد، ما يدري. ترديت انه ياكل العشاء وبعدين يطلع. اكلنا العشاء يا جبيل فياض، سيدنا معزوم بهيت عند سعود عباس واحد كويس اسمه سعود عباس، هذا كان اخوه مصطفى مال دياله مال محبوبه فاضل عباس. طلعنا وصلنا الى هيت، قال يتمشى بالبلد، من جاي الدور مشينا بالبلد، قال لي أطلع أحد من الصحابة في البلد؟ قلت له ليش؟ قال أشم ريحة الصحابة. أشم ريحة الصحابة. قلت له نعم، هذا ضريح عبد الله بن مبارك يمك تريد، وهذا علي بن الهيتي صاحب الشيخ أبو سعيد، بس عبد الله بن مبارك، عبد الله بن مبارك. قلت له نعم هذا ابن المبارك. قال لي أشم رائحة الصحابة والتابعين بهالبلد، وانصر مكيف وانبسط. فكنا لما نيجي نمشي البلد يقف ولو تراب. لما مرينا بين الكوفة والنجف قال لي اقف هنا، اسأل أهل البلد هنا شو. قلت له ليش؟ قال أرواح الصحابة كلها.
سألنا أهل الكوفة قالوا إيه هذه معركة القادسية، أنتم الآن واقفين على القادسية. القادسية المعركة اللي صارت معركة الصحابة في النجف بين الكوفة والنجف، أنتم وين؟ على تربة القادسية. وقف الشيخ هناك قال لا تمشي. شكوا قال هنا الصحابة مثل عش النحل موجودين كلهم هنا. سألنا أهل الكوفة قالوا هذه القادسية أنتم واقفين على تربة القادسية. ومرينا على واحد الكفل يقولوا له نبي، الكفل بالدور. قلت له سيدي أكو هنا نبي يقولون نزوره. قال إيه امشي. مشينا لما وصل وسوى هو مراقبة يراقب الأنبياء والأولياء، سوى مراقبة هالشكل اللي بيحكي معه إذا هو نبي. قال يقول أعوذ بالله أعوذ بالله طلع يقول يا سيدي. قال لك شنو؟ أنت جايبني على يهودي؟ قال في خنزير هذا صاحب القبر يهودي. يا سيدي هذا يقول النبي. قال أنا نبي ولك هنا في يهودي في خنزير. الكلب اي والله عجيب امرهم عجيب. ينزلك ما نبي الله ايوب موجود. وين ايوب؟ فوق الحله ما على الطريق وين؟ رحنا على يونس. لا لا ابو عبد الرحمن بيقوم ياخذ الله يخليك. رحنا على موسى نبي الله يونس. قال هذا صاحب الحوت ذنون هو الحوت بالموسى شيء. قال شيء باقي شيء. يا سيدي لا يسمعوك أهل الموصل كل الموصل يقولون له شيء. قال ماكو شيء. شيء ما ولا سعد لا شيء ولا سعد. يونس موجود هنا هو الحوت موجود على عيني وراسي. خلينا هنا قاعدين اليوم عند نبي الله يونس بالموصل فوق الشيء. ايه فوق بالجبل. قال كذب ماكو شيء هنا مصحف. أحد كل عبد القادر له وجهين منا إلى وجه. هو لما يزور الولي من قدامه ويزوره من صفحتين. منا يسوي مواجهه منا يسوي. يقول عبد القادر أجي منا على قيل وجه وأجي منا على قيل وجه ما إلى قفا من الجهتين إلى قفا وجهين اثنين قفا ماكو. وما شاهدها أحد بالأولياء. هو اللي آخذ عقله ومخه الشيخ الأكبر. وعلى حد الشيخ الأكبر عبد الكريم الجيلي هذا نفسه سلطان علي. هذول فؤاد به شمس المحبة طالع العينية وليس لعدل العدل فيه مواقع. هو اللي يقول حببتك لا ليبا لأنك أهله وما لي في شيء سواك مطامع. ومذ كنت طفلا فالمعالي تطلبي وتأنف نفسي كل ما هو واضع. ولي همة كانت وها هي لم تزل على أن لي فوق اتفاق صوامع. وقاطع لمن واصلت أيام غفلة فما واصل الأحباب من لا يقاطع. وجانب جناب الأجنبي لو أنه لقرب انتساب في الفراش مضاجع. فللنفس من جلاتها كل نسبة ومدخلة في القلب تلك الطبائع العينية. عبد الكريم الجيلي على نسق الشيخ محمود هو من أحفاد سيد الشيخ بس كبير صاحب الإنسان الكامل إلى الإنسان الكامل. كان عبد الكريم الجيلي والشيخ الأكبر. لما جئنا سيدنا عبد القادر قال إيه أنا هذه ما شفتها بأحد. وعبد القادر قال أنت في ضيافتي ما دمت في العراق ما تستضيف أحد من الأولياء ما تستضيف أحد. أنت في ضيافتي ما دمت. حتى جينا هنا والحلبيين سووا عليه حلقة من عادة أخواننا يسوون حلقة حتى ما حد يؤدي الشيخ. سووا عليه حلقة يتشابكون يحطوا الشيخ بالنص. صاحبيهم هذا عبد القادر اللي طردوه من الحضرة الشاووش صاحب الحلبية. يا ظلام اللي متخافون من الله خلينا نتبارك الخروج النور. يقول الحلبيين سووا حلقة كلهم وحطوا الشيخ اللي يطلعون كهربت الناس عليه. والحلبيين اللي يخلصوه راحت الغطرة بيد واحد والجبة بيد واحد هجموا عليه المصلين. صارت ساعة. وهذا عبد القادر الشاووش قال لهم يا ظلام يا ظالمين اتركوه خلينا نتبارك به هذول. سيدنا يونس روحانية. سيدنا يونس سيدنا يونس شهر قواد عيسى هناك من كاظم وسيدنا علي وسيدنا الحسين. قال أهل البيت مهنة أرواحهم معلقة هربانة بالعرش. أهل البيت هربانين من هالبدع وأرواحهم معلقة بالعرش مهنة فوق ما هربانين من هالبدع. الكاظم والحسين وسيدنا علي نشر هنا ونشر سيدنا يونس. روحانية كبير روحانية كبيرة حضور إيه. فهو من يجي له قوة